مساء الخير يا عم محمد. شفت المنتخب امبارح نايلنا كلنا زعلانين. يرضيك اللي احنا كلنا نبقى زعلانين كده؟ لا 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 لا، دي مصر كلها نام زعلان، واحمد موسى نام زعلان. احمد موسى خبره يا استاذ احمد موسى نام زعلان. كان في كينيا امبارح. كان في موسى يعني هو راح عشان يشجع المنتخب. لا يا ما رحت النهارده مش هيجي في قناه صدى. ما كانش راح احمد موسى عشان ده كده اتقال عليه الشماعات. بوزه يابس احمد موسى ده والله. يعني انا بصراحه انا اول معلومه اول مره اخدها. بس عايز اقول لك على حاجه، المنتخب معذور يا استاذ جمال. ليه بقى؟ الاجواء مختلفه هناك، الجو حر 36 درجه بالاضافه للرطوبه. ماشي بس انا عم محمد، لكن بالنسبه للفريق الثاني كان هو ده الجو الطبيعي بتاعها. بس انا بالنسبه للموضوع كله يا عم محمد اللي انا بتكلم فيه انا لا المنتخب ادنى مستواه. يعني احنا ازاي نروح 4 تعادلات؟ هو ده كلعيبه ولا كمدرب؟ بعدين احنا كنا طلعنا بدور الثمانيه ولا كان ليها لازمه يعني. طيب ماشي بس انا قصه لعيبه ولا منتخب؟ لا قصه مدرب. قصه مدرب يا راجل. لان اللعيبه الصراحه بتأدي اداء كبير قوي. يعني حسام حسن احنا بنطالب سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي. هو النني كان محتفظ بيه ليه في الملعب؟ ما النني ما كانش بيلعب اساسا في الملعب، كان محتفظ بيه جوه الملعب. هو غاوي. لا غاوي. انا من خلالك يا عم محمد انا بطالب السيد عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهوريه بتعيين حسام حسن مدير للمنتخب الفني. قرار جمهوري من سياده الرئيس بجد. ليه بقى انا ليه كده بقول قرار جمهوري؟ لان احنا كنا دايما نجيب مدرب اجنبي وندفع له دولارات واحنا عندنا ازمه دولارات. شفت كان مستوى المنتخب ايه ايام ما كان المحلي موجود؟ حسن شحاته ولا الله يرحمه محمود الجوهري. يعني انت هل تعلم اللي ال7 بطولات اللي احنا خدناهم عمرنا ما خدناهم بمدرب اجنبي؟ لا طبعا. فاصبح انا بتكلم في حته المدرب الوطني لروحه للعيبه وفهمه للعيبه. وحاجه تانية الاهم، احنا دلوقتي في ظروف اقتصاديه صعبه جدا وعندنا مشكله دولار ومشكله يورو. طب ازاي انا بجيب مدرب بلح؟ انا بلح وبيسود دولار من البلد. طب احنا الكلام ده ما هو لازم نقف عنده. بيزنس يا استاذ جمال. بيزنس يعني اتحاد الكوره اتحاد فاسد. المفروض يتحل من خلالك انت. انا اوجه رساله للسيد عبد الفتاح السيسي بقولها. هتقول لي طب وسياده الرئيس جمهوريه؟ لا، ما هو سياده الرئيس هو اب لينا، الاب المصريين. في قرار جمهوري عشان يغير تعيين حسام حسن. المفروض يغير المنظومه بتاع الاتحاد ديت من الاول للاخر. تمام. المنظومه دي المفروض تتحل من الاول للاخر. طيب في المنظومه دي انت هتبقى تعيينك، انت تحب تاخد منصب ايه؟ انا؟ رئيس النادي الاهلي. لا ما كابتن محمود الخطيب بقى. لا خلينا في اتحاد الكوره. حبيبنا كلنا في اتحاد الكوره. المنصب انت انا شايف اللي انت اقول لك المنصب اللي انا شايفه انت تبقى مدير الكوره، يعني مثلا زي بركات او حازم امام. فين ايام الناس ديت؟ فين ايام؟ لا مدير الكوره، انت مدير الكوره في المنتخب. طب وانا كبازوكا يعني المنصب اللي انت ترشحه لي هو ايه؟ لا طب لا بجد والله المنصب يعني انا لو اقول لك انا منصبي اللي انا عايز حبه يعني انا حتى لو الم كور للمنتخب يكفيني شرف اللي انا بعمل في منتخب مصر. يعني انا ما هو ايه لا منتخب مصر؟ ما هو ده بيمثل مصر، بيمثلني وبيمثلك. ايوه ما انا فاهم. قلت لك امبارح الناس كلها يعني نايمه زعلانه والله. ومش حرام عليهم، حرام على المدرب. واتحاد الكوره الفاسد برئاسه الجمال. اتحاد الكوره ده قبل المدرب. ما هم السبوبه يا عم محمد، السبوبه اللي بيعملوها بيخلوه يجيبوا مدرب اجنبي ويودي مدرب اجنبي. احنا مش عايزين مدرب اجنبي، احنا بنطالب بحسام حسن مدير فني مصري وطني. وعلى الاقل هياخد بالمصري مش هياخد دي نقطة حلوة. وتقريبا يعني حسام هيخلص معانا ب 70,000 جنيه في الشهر، مش هقول لي لا. ومش خسارة فيه. مش هقول لي وادي. هيعمل منتخب خلي بالك. وانت يا عم محمد وانا بقولها. هم من دمهم، هم من دمه. وعنده حماس. يبقى حسام حسن. بس على ابراهيم حسن. لما ابراهيم خلاص انت كده ال 70,000 جنيه في الشهر لحسام حسن. وانت يا عم محمد عشان احنا مدير الكورة هتاخد 20. لا انا لكش لا. انا راجل متواضع اصلا. لا 20 وانا هلم الكور واخد ال10 كده قفلنا ال 100,000 جنيه. عليك يا استاذ جمال. ولما نروح كاس العالم الدنيا جميله. موضوع تاني بقى. موضوع كده يعني 100,000 جنيه 100,000 جنيه لغايه كاس العالم 12 شهر 1,200,000 جنيه. موضوع تاني. لكن احنا لو حسبنا السنه اللي هيقعدها معانا فيتوريا اللي جايه هتخش لك بيت ام مصر. هتخرب بيتنا واحنا بنقول هيطلع من نتيجه.
لا وعاملين نقول احنا جعانين ومفلسين والكلام ده كله، لا. مدرب فاشل والله ده مهزله يا استاذ جمال. مدرب اللي فاشل. احنا فيه ده واللي احنا شفناه امبارح ده مهزله، مهزله للكره المصريه ومهزله لينا كلنا. واتمنى بجد صوتنا يوصل للمسؤولين. يا ريت والله. المجانين وبازوكا بيوصلوك رساله يا جماعه الحقوا منتخب مصر. وفي الاول والاخر تحيا مصر. تحيا مصر طبعا، تحيا مصر في اي حته. واتشرفت بجد ان انا قدرت اطلعك من الجلسه اللي جوه. بس انا بقابل صعوبات هنا يا عم محمد، يا ريت توصي بس عليا مسؤولين. اتفضل حضرتك. انا لما باجي يعني ازور حد او في مشاكل في المستشفى هنا في لان في جعفر ده في حد اسمه جعفر جوه في الاوضه مفيش. عايز يا ريت تجيبه لي عشان عايز اقعد معاه. وان شاء الله باذن الله مصر قد الدنيا، ان شاء الله، وهتبقى قد الدنيا. وتحيا مصر. تحيا مصر، تحيا مصر.